السلام عليكم خوتي المغاربة والمغربيات، كي دايرين؟ مزيان. انا سميتي محمد امين العماري من فاس، ساكن في فرنسا. عاش الملك. ما كاين لا عبد الاله بن كيران، لا العماري الياس، لا حتى شي واحد، لا شابط، لا حتى واحد. انا وقع لي واحد المشكلة في المغرب اللي ما عقل عليا حتى شي واحد، وكل شيء يشيروا لي بالصبابع لان انا هو المجرم. رجعت مشيت شهر 12 2015 نزور والديا في المغرب. ها هو ال billet تاع ال bateau باش مشيت للمغرب. ملي مشيت للمغرب وقعوا لي جوج ديال المشاكل في المغرب. هادشي كان عندكم 2015، وقلت الله معليش، واخا هادشي وقع معليش، بحال اللي نحسبها لا في سبيل الله طوموبيل مشات. mais دابا القاضي كيحكم عليا 305 مليون ديال الدرهم اللي خصني نخلص انا للمغرب باش عاد ندخل المغرب. ها انتم تصريح بحادثة السير، سرقات لي الطوموبيل، سرقها لي واحد السيد، سرق لي ال double ديال السوارت ودار بها حادثه سير، وواحد المراة ومول الطاكسي تضرروا، و l'assurance ما بغاتش تخلصني لان السيد مازال ما شدوش، و l'assurance هنا في فرنسا كطلب لي الاعتقال ديال السيد. ها القصة الاولى هذه معليش، هذه قلنا الله يسامح. المشكلة الثانية هي ان مني كنت راجع بحالي لفرنسا، كانت مراتي حامله. مني كنت راجع بحالي لفرنسا، واحد السيد تخبى من الحومه ديالي، تخبى علي في ال coffre ديالي. واش انا عباد الله je suis un chef d'entreprise en France، عندي شركة ديال البني في فرنسا، واش لا بغيت نجيب شي واحد غادي نخلص له contrat ب 4 5 المليون وغادي نجيبو؟ وراه الناس كيعرفوني، لا يشوفوا الفيديو راه كيعرفوني كيفاش داير انا. الطوموبيل الثمن ديالها كتسوى 21 مليون. ها la facture ديالها، ها هي la facture ديالها. شديت في الديوانه هذاك السيد هذاك اللي تشد عندي في ال coffre، قلت له حشوم عليك هادشي اللي درتي. قال لي اسمح لي اخويا، انت شفتك حطيتي الطوموبيل طلعتي تسلم على موين دارك، فتحت الباب، فتحت ال siège ديال ال siège arrière وطلعت. دابا اي حاجة انا معاك فيها. قلت له تقول لي الحقيقة قدام القاضي. داز قدام القاضي، قال الحقيقه، قال له والله سيد القاضي، وهز يديه وحلف بالله العظيم الا طلع في ال coffre بلا ما نسيق الخبار. دار لي attestation comme quoi il prend toutes les responsabilités en charge et j'étais pas au courant comme quoi il est rentré. سمحوا لي، وما كانش خباري بان طلع لي في الطوموبيل. دار ورقة التزم بها ودارها في الدائره. bon، القاضي قال لك ياخذ داك الورقة ديالو كمجامله، وحكم عليا في هذه الايام هذه اللي دازت. حكمت المحكمة بجلستها العلنيه ابتدائيا بمثابة حضوري بعدم مؤاخذة المتهم اللي طلع لي في الطوموبيل، اللي الاسم ديالو ما غاديش نذكروه، من اجل المنسوب اليه وتصريح ببراءته، وبمؤاخذة المتهم الأول المسمى اللي هو أنا محمد أمين العماري من أجل المنسوب إليه، وتحكم عليه ب4 أشهر. شوفوا عباد الله، شوفوا عباد الله الحكم في المغرب كي داير: 4 شهور الحبس ياكو، و20 و2000 درهم ديال الغرامة مالية اللي خصني نخلص للمحكمة، وزايد 305 المليون ديال الدرهم خصني نعطيها للديوانة هذه، وزائد الحجز ديال السيارة، والحجز ديال السيارة الثمن ديالها 21 مليون. واش عباد الله عمركم شفتوا هذا الشيء؟ عاش الملك عباد الله، عاش الملك. شمن محمد، شمن العماري ولا الياس العماري ولا بن كيران، ما كنعترف حتى شي واحد. عاش محمد السادس. انا ملي كان محمد السادس هادي واحد 5 شهور في هولندا، شفتو في هولندا كيسلم على الناس، خديت البي وطلعت حتى لهولندا ولقيته هبط بحالو للمغرب. ما خليت ما راسلت، راسلت كلشي، راسلت مؤسسة الحسن الثاني للمغاربة المقيمين بالخارج، قالوا لي عندك الحق تاخذ السيارة ديالك. راسلت، voilà، راسلت l'administratif de la douane et des impôts indirects، قال لك لا، حنا هضرنا مع الديوانه، خصك تمشي ترونجي معاهم. ها ما الوراق، ما كنقول لكمش شي حاجة ما كايناش. راسلت هنا القنصليه ديال فرنسا، قال لك ما عندنا ما نديرو لك. ها هي دابا انا ماشي قضية الطوموبيل، قضية الطوموبيل الله يجعلها تمشي في الخير. انا بحال اللي حاسب براسي بحال اللي مشات لي، بحال اللي صدقتها صدقه. واش عباد الله 305 المليون ديال الدرهم باش نخلصها انا اللي فرنسا كنخدم؟ déjà الطوموبيل باش شريتها 4 سنين وانا خدام باش نشري الطوموبيل باش نهبط بها للمغرب ياك، وجاو داوها لي، ودابا كيطلبوا لي 305 المليون باش نخلصها. عباد الله هذا ماشي الظلم؟ الله ياخذ فيكم الحق، الله ياخذ فيكم الحق الديوانه، الله يجعل ربي ياخذ فيكم الحق، يا ربي ياخذ فيكم الحق. والله الا مظلوم، اقسم لك بالله العظيم لا مظلوم. عباد الله عندي بنيته في عمرها 4 شهور، داي لي طوموبيل ب 21 مليون، كيطلبوا لي دابا 305 المليون. علاش هذا الحقره؟ علاش؟ عاش الملك عباد الله، عاش الملك، عاش الملك.